الخير عليكم البنات، نتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتنا لي ميرفي دو مايا. ان شاء الله. قبل ما نبدا نتمنى ان الله يرفع علينا هذا الوباء والبلاء، عاجل غير اجل يا رحمن. ان شاء الله يا ربي هذا رمضان يدخل علينا بالصحه والهنا ورفع البلاء باذن الله. بلا ما نطول عليكم، اليوم جبت لكم من بون غوسيت دون تارت. نتمنى انها تنال الاعجاب. نروحوا لي زانغريديون تاعنا. هاد لا تارت فيها 370 غرام من الفرينة، فيها 250 غرام من الزبدة، فيها دو جون دوف، زوج صفار البيض، فيها بودرة اللوز، تقدر تكون كونكاسي تقدر تكون مرحية، وفيها 110 غرام من سكر الناعم. فوالا نجوزو الى طريقة التحضير. عندنا هنايا بيان سور نحكمو الفرينة تاعنا، غربلوها اون لا تاميز باش تكون سهلة الاستعمال. توجور النواشف تاعكم من فرينة سكر ناعم، يفو ميو الواحد توجور يغربلو باش تكون خدمة نقية وشابة. فوالا نغربلو الفرينة تاعنا كيما راكو تشوفو، نضيفو لها سكر غلاس. فوالا نزيدو نضيفو لها الزبدة تاعنا، بودرة اللوز عفوا. بودرة اللوز قلت لكم تقدر تكون اون بودر، يعني ناعم جدا، يقدر يكون هكذا كونكاسي، يضيف لها بنه فريمون بنينه. نتمنى انكم تجربوها، هي سي اون بون تارت، سي اون بون روسيت. كيما راكم تشوفوا ضفت لها الزبده. فوالا ونخدموا الزبده بين يدينا مليح هكذا، ندخلوه مليح الزبده تاعنا في النواشف تاعنا، في الفرينه تاعنا والسكر الناعم تاعنا. فوالا قلت لكم هي تورته فريمون بنينه، نتمنى انها تجربوها، ناجحه 100%. تقدروا ديروها في كامل لي فون دو تارت تاعكم. ابخي المذاق نتوما على حسب الذوق تاعكم، سا ديبون تحبوها اون تارتو فريز شوكولا كيما تحبوا. يولي لو شوا ليكم. هنا زدت لها لي دو جون دوف تاوعي، زوج صفار البيض. ديك فو فات هاد لي دو جون دوف تطم ديريكتومون لاباط تاعكم، يعني ما فيها حتى صعوبة، مباشرة ديك تضيفوا لي جون دوف تاعكم تنطم مباشرة لاباط ديالكم. فوالا كيما قلت لكم. دوكا درتها في بابي سيلوفان، مباشرة نحطها في فريجيدير هكذا باش ترتاح ونعطولها الوقت تاعها باش نخدموها جيدا. وضعت لاباط تاعي في فريجيدير باش تبرد وجينا سهلة الاستعمال. هنا رحنا للكريم باتيسيير تاعنا. لا كريم باتيسيير هي الكونتيان نصف لتر من الحليب، عندنا 130 غرام من سكر ناعم، عندنا 50 غرام من النشا ما يعادل زوج مغارف ونصف كبار، عندنا 4 ليجون دوف، وعندنا في الاخير زبده وفانيليا. وبيان سور الزبده هنا سي فاكولتاتيف، تحبوا تطروها لا كريم باتيسيير تاعكم، تحبوا تخلوها هكذاك تصلح احسن، يعني سي ان كونساي كو جو فو دون. يعني مليحه في لي دو كا، بصح احسن سورتو في الحجم الكبير باش تقعد شاده روحها لاباط ديالكم. فوالا هنايا خديت الحليب تاعي راني حطيته يغلى في كاسرونه. ونولو هنايا باش نبداو نخدمو لا كريم باتيسير تاعنا من طرف اخر. دونك هنايا حكمت السكر غلاس ديالي، غربلتو كما قلت لكم باش يجيكم اسهل. النواشف كيما الكاكاو كيما لا مايزينا كيما هادو كامل من الافضل يكونوا مغربلين. دونك هنا استعملت سكر غلاس تاعي، ستلو لي جون دوف تاعي. فوالا نخلطهم جيدا. فوالا ونضيف لهم النشا تاعنا. فوالا ما في هاد لا غوسيت تاعي اضطريت اني نزيد ان جون دوف. البنات يعني اذا كان عندكم بيض صغير استعملوا 5 جون دوف، واذا كان عندكم بيض من حجم الكبير يعني 4 جون دوف يفون لافير يكفوكم. دونك هنايا نخلط مليح، تخلطي لو ميلونج مليح حتى يبيض مليح، ومن بعد نضيفوا اليه يعني بارد في بارد نضيفوا اليه النشا ديالنا. فوالا نحطوه بارد في بارد ونخلطوه مليح. اونتر طون الحليب تاعنا راه يغلى. فوالا باش يعني ما يتكوز لكمش هذاك النشا والخليط هذاك.
دونك تخلطوه مليح بارد في بارد، ومن بعد نجيبو الحليب، والحليب تاعنا نديرو جوست قسم ما يتحرحر لنا هاد الخليط. فوالا جوست قسم نخلطوه مليح. فوالا تخلط جيدا. فوالا ومن بعد نلاقو لي دو ميلونج. بيان سور اللي راهو في ريسيبيون تاعي نردو الى لا كاسرول باش اون لو بورت على ليبوليسيون يغلى حتى تولي اون تيكستور ثقيله، القوام تاعو يصبح ثقيل. فوالا لي طاين في الكاسرونه، ديت لا كريم باتيسيير ديتها فوق الفرن، ونبقى نحرك فيها حوالي 3 إلى 4 دقائق حتى يصبح القوام تاعها ثقيل جيدا. راك في لا كريم باتيسيير هكذا يعني تبدا تتقال لكم، ولكن لازم يكون اتقل القوام تاعها. زيدوا لها في الوقت، معليش كل واحد كيفاش يحب يحطها على درجة هادئة، هي من الأفضل تكون هادئة حتى تصبح بهذا القوام الثقيل جدا. فوالا لا كريم باتيسيير تاعنا في دون ان ريسيبيون، اضفت لها لو بور الزبده واضفت لها الفانيليا. بيان سور الفانيليا من الاحسن نضيفوها في الاخير باش يكون عندها لو غو تاع لا فاني، لاني لو اضفتو لها في مع الكاسرونه كي تكون تغلى يطلق المروريه. دونك البنات كي توجد لا كريم باتيسير تاعكم ضيفوا لها الفانيليا في الاخير، واللي عندها لي غوز دو فاني من الافضل طيب لي غران دو فاني تاعها مع الكاسرونه كي تكون تغلى. فوالا بيان سور ديروا لها دو بابي سيلوفان من الفوق بيان سور مع ملامسه السطح هكذا باش ما تتكوناش هذيك لا كروت القشره اللي تكون من الفوق وتخسر لا كريم باتيسير، وتوضعوها مباشره في الثلاجه. récupérer la pâte من الفريجيدار و on va la mettre في لو مول. نتوما بيان سور vous avez le choix في لو مول، ولكن هاد لا بات تستعمليها بيدك، محسوب تبلاصيها في المول بيدك، سورتو اذا كان صغار لي انديفيدوال لي مول تستعمليها بيدك وديريها رقيقه والحواف يكونوا خشان، في الوسط تكون رقيقه والحواف يكونوا خشان. لا بات تاعي في لو مول ديالي، انا اليوم الكميه اللي استعملتها شويه كبيره، مي جو في فو ليسي في صندوق الوصف لي زانغريديون تاع كميه متوسطه، يعني تورته متوسطه الحجم، او قس كميه 8 تورتات من الحجم الصغير انديفيدوال. فوالا كيما قلت لكم يفو انسيستي، فو ترققوها في الوسط وتكون خشينه شويه في الحواف، خصوصا عندما تكون من الحجم الكبير. ديروا لها هكذا بالفرشيطه او تحكموا ديروا في الوسط دو بابي كويسون، ديروا فوقو كميه من الحمص او اللوبيا باش ما تطلعش هاد لاباط تاعي واجده بعد ما طيبتها على 180 درجه. الان مباشره من الفريجيدير تاعنا نجيبوا لا كريم باتيسير ونديروها في لابوش ادوي ونبداو نحطوها في لو فون دو تارت ديالكم. اي وجدت لي انا اخترت اني نزينها بلي فريز ولي بانان، وانتم على حسب الذوق وعلى حسب الرغبه ديالكم. انا يا لو فون دو تارت مع لا كريم باتيسير نضمنهم لكم انهم ناجحين 100%، والتزيين وحاجه واحده اخرى تولي ليكم بيان سور. فوالا نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب تاعكم. الى وصفات اخرى في قناتنا لي ميرفاي دو مايا. سلام.